الفلوس والعقود يا عم. شكرا يا ماهر. تفضل الشاي يابا. تعبينك معانا. يوه اللي احنا قاعدين يعني عملت ايه؟ فيك البركة. الله يبارك فيك. لو كنت حصلتني وانا في توه كنت خدمتك صح. احنا مش هنزعجك، معانا الفلوس والعقود. انا عارف من زمان البيت ده مرزق. يا سلام، يا ما كان نفسي ان مراتي تكون عايشة دلوقتي وتشوف الكلام اللي انا بقوله ده صح ولا لا. انا اول واحد اقول للحتة دي كلها ان الارض اللي تحتيكم دي احسن منكم. انا عارف ان فيها اثار. لا ما تخافش، كلمة عمك رمضان الاسمر ما تنزلش الارض ابدا. هات العقود يا اخوي. مبروك. الله يبارك فيك. يا ابوي بسم الله. رايح فين؟ عايزني في حاجة؟ قصدي الشنطة اللي معاك دي فيها 3 مليون جنيه، هتعمل بيها ايه؟ اللي وارث مين اللي ورثك؟ اللي ملوش وريث هيعمل ايه يا ولده؟ الفلوس ملهاش عازل. امال بعت الارض ليه يا عم رمضان؟ عشان انظف الوساخة اللي علي. انا بقالي 40 سنة وانا قاعد وشايل الطين على راسي، نفسي قبله وانا نظيف. انا مكسوف من ربنا قوي يا استاذ، عطاني القوة الجامدة. كنت اجر عربية بيد واحدة، كنت اضرب حارة لوحدي، بس افتريت وترزلت وما كان حد يعدي الا اما انا اقول له. لا ست ولا راجل، ياما في ناس اتأذت بسببي وتوجعت اهلها بسببي. انت لو عصرتني هنجت خطايا. والفلوس دي هتغسلك ولا هتعمل لك ايه؟ والله راح ما انا لو ليا اهل ولا ولد ولا بنت كنت قلت هيدعولي لما اموت. لكن اتجوزت بعد سن 60 وهي مرتي راحت وسابتني. الفلوس دي لازم تروح للي يستحقها. يمكن تنظف ذنوبي شوية. أنا هسلمها للمستشفى عشان تجيب جهازين غسيل الكلى عشان تخدم الحي كلاته. يمكن ربنا يقبل مني. واللي ظلمهم زمان قادر إن هو يساعدهم دلوقتي. بعد ما تودي الفلوس المستشفى هتنام فين يا عم رمضان؟ انام فين؟ الله يا الله. اللي بيشتغل في المستشفى بتاعتك سرق مني 30,000 جنيه، ودي فلوسي انا وبنتي. يعني نروح فين ولا هنيجي منين؟ وعدني انه هيعيني في المستشفى ما عينيش.
والله العظيم أنا لا حرامية ولا بشهد، أنا مش عايزة أي حاجة غير بس إن أنا أتعين. يا مري يا مري يا منصور، جريه مالك؟ تلاقي مزاجه متعكر شوي، المهم انه زين. هو ده الراجل بصحيح، يغيب يغيب ويرجع محمل. عمرك يا هبه ما رجعت فاضي، يدي الحلق للي بلا ودان، والله ما حد يقدرك قد يا هيبة. وبدل ما تسمعي كلامني خلى مخك على مخه، وها سايبك لحالك ومحرم على نفسه عشتني. سيد هو في زي سيد يما، طيب وحنين وجدع وواد حلال وملوش في الشمال، فلاح وبيحب ياكل من زرعته. عمرك يا سيد ما قلت وقلبك وجعك، عمرك ما علي صوتك وانت محمل، وبيحب ياكل من دراعه ويشرب من ميته، لا ليه لونين ولا حيران في عيشته، غني ولو ما عندهوش وصادق حتى لو محدش سامعه. بطل
حط لي رد ونيميني وسمعيني كلمة أني طالعة. حاضر يام حاضر، هسمعك أني طالعة. استني يا بنتي، صباح لو مت انت تغسليني، يمكن ربنا يسامحني عشانك. العمر الطويل لك يا ام. شيلي ما عاوزش حاجه من بطني الجديده يا عمي. عيب عليك يا هيبة، حد يعمل كده؟ هتصغر وتعيده من تاني؟ يظهر اتوحشت اللعب.